قرب. يلا لحظة نسيم، ممنوع يفوتوا لهون. اكيد. ماشي؟ اكيد. نزلها شوي لتحت هذيك. لا مش نزلها، ممنوع حدا يفوت لهون. وبنقعد نحن جوا. ايه اكيد بنجيب كراسي هذيك. ايه نقعد. شو بعد ناقصنا؟ روق متى ما تظهر بقى لبرا. شو اكل فيه، براد فيه، كل شيء ومي فيه. نسيم ممنوع. لا لا c'est bon هولك. شو عم تعمل؟ حطها هون، حطها هون هيك، حطها لك. مين معقول احنا شو عم نعمل مين؟ شو؟ ايه okay. في وحدة كمان. وين بعد في وحدة؟ حطها حدها. حطها هون. okay. ولسه بيقطع من هون. لا لا بدنا نعلم، انا نعلم، شو بيقطع من هون؟ شو حرباية يعني هو؟ شو كيف بدك تعلم man؟ ما انا نعلم، قلت لك بالدواليب بنعلم نحطهم، انا نازل جيبه. لا يا رافائيل. اسرع ما صاروا جايين. يلا شوية sport تضعف لك كم كيلو، ما بقى حدا بينق عليك. جيب جيب بعد الدوليب. نسيم تعال هون. بدها توقع هيك. حطها فوق. تهدى هيك، خليها هيك، خليها. لا لا لا، بدي اياهم ما يفتحوا، ما يقدروا يفتحوا، يعني شو ما فيهم يدفشوه هن؟ اكيد فيهم بس. حط دوليب هون. لا لا هون مشان ما يمرقوا. لا لا لا، حطهم هون، حطهم هون. على عيني تبكي علي. حط هاي فوقن. بعد الجاكيت تبعك، ال vest. مستحيل. تعال ننطرهم فوق. بتعرف شو لازم نعمل؟ انسى يفوتوا، man بده ياكلوا قتله اذا بفوتوا. اكل فيه، مي فيه، مي فيه، maximum ننام هون. اوف. العيلة الهبلة. شو صاير؟ Oh Gott, das ist Gehirn. نسيم. العيلة الهبلة. هو المنيو بتاعي انا. ليكي ليكي تفشوا معي. مش معقول تفشوا. يلا ها. ساعة ساعة خبرك. شو هيدا يا اهبل انت وياه؟ عن اذنك ثواني. عن اذنك يا معل يي. ثواني انتوا الاثنين. لبرا لورا. لبرا، احنا احتلينا الاكاديمي خلص. ايدك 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 على الكرسي، ايدك على الكرسي، ايدك على الكرسي، ايدك على الكرسي. لا برا، اطلع لبرا، اطلع برا. ايدك على الكرسي، ايدك على الكرسي، ايدك على الكرسي، ايدك على الكرسي. دي هايدي ما بتلعبي، ما بطرشك، ما بطرشي، عادة هونيك. ما بطرشك، ما بطرشي. امال مين طرشتني من شوية؟ يلا يلا هيك طرشيهم طرشيهم. يلا هيدي اذا ما بتعملي شيء ما بنعمل لك شيء. okay. بتقعدي على جنب. اديني امان. والله العظيم وحياة الله. لك من الهم اجازة وانبسط. اقول لك، عايز اقول لك على حاجه، تعرفوا ان احنا اصلا اجازه منكم ممكن نطلع نقلع لكم مالطا ونجيب مية مثلا. يلا لورا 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 لورا. وحياة الله رح تنصدم. ليش؟ شو في؟ كثير اشياء حلوين. عن جد؟ وحياة الله. ما بدي اعرف. لاحق اعرف بس اظهر. okay سمعتوا؟ بيعرفوا حالهم. ما خصني، هلا بيزعلوا هن مش انا اللي بزعل. ها تعال مع نسيم. لا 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 لا. في الباستا الباستا الباستا. تعال تعال، ما بيأثر خيي. نسيم. يلا جاي. شو بده يعمل؟ تعال تعال بسرعة نسيم. نسيم شو بدك؟ بسرعة بسرعة نسيم، بسرعة قد سرعة ما فيك. بسرعة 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 كثير، بسرعة كثير نسيم. ركز معي. جيب هيدا التخت، قرب هيدا التخت، قرب هيدا التخت. تفشوا تفشوا على الحيط، تفشوا على هيدا. حطوا حده، حطوا حده. لا خلص خلص. مش خلص مش. okay احنا بنفوت كمان. وين؟ لا مش هيك مش هيك مش هيك مش هيك، هيك صار خراب. الباب هيدا ممنوع ينفتح. نسيم قلت لك بسرعة يا مان. نسيم. تمشوا مزبوط لجوا. جربوا تفوتوا بس. امال الرجالة اللي كانوا معاكوا فين؟ جربوا تعدوا. كانوا معاكوا راجلين هنا فين؟ الراجلين اللي معايا؟ اللي كانوا عاملين نفسهم رجاله فين؟ okay هايدي هايدي خلص خايفة. هايدي، هايدي. مروان. يا هاي. هايدي بدك تطلع تتحمم اليوم، okay؟ انا ما عملتش في حاجة، انا مالي، انا جاية معاك. عباس. عايز ايه يا بنتي؟ حنان اللي معاك ورا الاباجوره يعني. قولي له يسكت. يا حنان. عباس. انتري بابا. هم هي اعطي دواء. قاعدين جوه مستخبيين وطلع من الاوضة. انا ماليش دعوه، انا ماليش دعوه والله، انا لا انا ما عملت شيء. انا ماليش دعوه، حرام عليك، انا ماليش دعوه والله. هم فوق، هم فوق. قوم يا هايدي عشان بيعدوا. طب انا ما عملت شيء. okay هم انا ما عملتش حاجة فيك، انا ما عملتش حاجة فيك، انا ما عملتش حاجة، انا ما عملتش حاجة والله العظيم، ما والله العظيم ما عملت حاجة. لا ما عملت شيء والله، ما عملت شيء. يلا رجاله فين؟ يا راجل اطلع يا راجل، يا راجل اطلع يا زلمة، انت مين؟ اطلع. لا لا عشان مقفولة، عشان مقفولة. والله يقولي ما يعرفون. تعالوا يلا يلا بسرعة بسرعة. ما عملوا كده ليه؟ يلا لا ماي ماي، يلا واحد اثنين يلا.